كلنا ورا المنتخب مع كارفور، كارفور ماركت وكارفور اكسبريس. كارفور المساند الرسمي للنسور. L'équipe adverse déjà هو المنظم الدورة، ان شاء الله نكونوا في نهارنا، نعديو مقابلة كبيرة باش نفرحوا الشعب نتاعنا. كلنا ورا المنتخب مع كارفور، كارفور ماركت وكارفور اكسبريس. كارفور المساند الرسمي للنسور.